أهلا وسهلا بجمهورنا الغالي. أطفالنا، اليوم حبينا نعملكم عرض. أنا الشرطية من قناة شرطة الأطفال. وأنا الشرطية سلمى من قناة شرطة الأطفال برضه. نحن الشرطة، شرطة، شرطة أطفال، شرطة أطفال، شرطة أطفال، شرطة أطفال، لمجتمعنا ولكل إنسان. نحن الخير، نحن الأمن والأمان. نحن الشرطة، شرطة أطفال، شرطة أطفال، شرطة أطفال، شرطة أطفال، لمجتمعنا ولكل إنسان. نحن الخير، نحن الأمن والأمان. غايتنا نمنع أي جريمة، وبتلاقينا طول الوقت على استعداد، على استعداد. المجرمين والحرامية نحن بنوقف بالمرصاد. نحن الشرطة. ما بنسمح أبداً لحدا يتنمر على حدا غيره، بنرجع حقه بالحال. جينا نحميكم صغار وكبار. نحن الشرطة، نحن شرطة الأطفال. ما بنسمح أبدا، لا لا لا، لحدا يتنمر، لا لا، على حدا غيره وبنرجع حقه بالحال. جينا نحميكم، جينا صغار وكبار. نحن الشرطة، نحن شرطة الأطفال. نحن الشرطة، شرطة الأطفال. أنا مثلي مين؟ أنا الشرطي. معلوم، أنا مثلي مين؟ أنا الشرطي. مين مثله مين؟ هو الشرطي. مين مثله مين؟ أنا الشرطي البطل. الشرطي، الشرطي. بنوتة حلوة بتتمشى ومعها بونبون وشوكولا. مر بسرعة واحد سرقن منها وقال أوه لا لا يا شرطة. راح الحرامي من هون. رجع فورا هالبونبون. شرطي. أنا مثلي مين؟ أنا الشرطي. معلوم، أنا مثلي مين؟ أنا الشرطي. مين مثله مين؟ هو الشرطي. مين مثله مين؟ أنا الشرطي البطل. الشرطي، الشرطي. وسعولي. شو بتستنى؟ يشتركوا بالقناة. هيهم شفتهم، اشتركوا بالقناة. يلا نحارب الجريمة.